ديك الساعة من عندي وراهم درنا معاهم واحد الاستمارة تنسولوهم كيف كانت الاشياء. نعطيك امثلة في واحد المدينة 4 ديال المحامين قال لك انا ما نبغيش، يا سيدي الله يهديك وهذا شيء وهذا وكذا، ما بغيتش نتحصى. تيرجع لعنده تيقول له قلت لك ما بغيتش نتحصى. كاين نعطيك مثال اللي هو كفس من هذا، كاينين 4 في شي جهة، هادو قال لك حنا ما نتحصاوش. قال له علاش ما بغيتش؟ قال له حنا جزائريين ما بغيناش نتحصاو. انا نقول لك هادو شنو نرجع لهم نعاود نقول لهم لا لا، انا يكون كانت عندي السلطة نهزو نديه la frontière ونقول له الله يعنيك.